مشاهدي ومتتبعي ومتتبعات قناة تيسير، سلام الله عليكم ومرحبا بكم دائما على القناة ديالكم تيسير. نتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير. على بركة الله جبنا لكم واحد العرض متميز بزاف في إقليم الحاجب، وهو هذا اللي كتشاهدوا أمامكم على القدرون، على الطريق المعبدة أو القدرون. المساحة ديال هذه الأرض اللي كتشاهدوا أمامكم 3 الهكتارات، فيها الجهة المساحة الكبيرة جاية على هذا الجانب لأن الطريق قسمها. كاين واحد الجانب فيه المنزل اللي دابا في طور البناء، وكاين هذا الجانب اللي فيه البير وفيه ما شاء الله كما كتشاهدوا التربة ديال الفلاحة ديال الفيرمات ديال الناس شراو هنا في هذه المنطقة. كاين شوية الحجر، كاين اللي كان défonça ودار فيرما، فالارض ما شاء الله كما كتشاهدوا نقية ما فيهاش الحجر نهائيا، فيها الدويره اللي طور البناء على القدرون في اقليم الحاجب. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، فدار كما كتشاهدوا مبنية عصرية، ماشي زعما بناء ديال القرية، ولكن هذا بناء ديال المدينة، وكأن بناء ديال المدينة بال plan بكل شيء بالرخصة ديالها. مشاهدي ومتابعي قناة تيسير، ف 3 الهكتارات في هذه الجهة، هذا الجزء في هذا الجزء فيها الدار، وكاين الجزء الاخر يعني هذا المالك ديال هذه الارض كان دار هنا باش يدير السكنية ديالو، وكاين غيدير واحد البلاصة هنا، والجهة الاخرى يدير فيها المشروع الفلاحي ديالو، الفيرما ديالو، يدير الداليه، يدير الاشجار المثمرة، الخوخ. فالمنطقه ديال الماء ما شاء الله، فاش كنقول لكم منطقة الماء، منطقة الماء بحكم اننا زرنا المنطقة، في جميع المناطق هنا في هذه المنطقة زرناها، وشفنا الفيرمات ما شاء الله اللي كاينين والمشاريع الفلاحية، وشفنا الابار، ويعني فرشه مائية ولله الحمد جد متميزة ما شاء الله. نحمد الله على هذه الفرشة المائية اللي في هذه المنطقة ديال الحاجب، وخصوصا في هذه المنطقة فيها كاين الفيرمات، كاين المزارع، القدرون هو هذا كما كتشاهدوا بالاصبع. فالكهرباء كاين، صراحة عرض متميز. 3 الهكتارات فيها الدار اللي هي في طور البناء كما كتشاهدوا متابعينا الكرام، مبنية يعني بناء عصري بال plan بالرخصة ديالها، يعني هذاك الشيء قانوني 100%. قدرون يعني صراحة عرض متميز جدا في إقليم الحاجب. 3 الهكتارات محفظة titre محفظة، الدار هي هذه كما كتشاهدوا في طور الإنجاز، يعني تقريبا الأهم ديال المراحل البناء تمت كما كتشاهدوا، فقط ال finition اللي باقا. فعرض متميز جدا مشاهدينا ومتابعي قناة التيسير. المساحة العامة ديال هذا bassin، المساحة العامة ديال هذاك piscine ولا bassin، المهم كان إما piscine ولا مسبح، غيكون مسبح. المساحة العامة ديال الأرض 3 الهكتارات، فيها منزل في طور الإنجاز كما كتشاهدوا. كنوريكم في قناة تيسير كتشوفوا التفاصيل يعني بجميع التفاصيل، ولكن كتبقى الزيارة الميدانية مهمة مشاهدي ومتابعي قناة التيسير. كما تشاهدوا نعطيكم نظرة على المنطقة. منطقة صراحة التربة فيها التربة، واحد التربة ما شاء الله، يعني صراحة واحد التربة يعجز اللسان عن وصفها، واحد التربة ما شاء الله. هذا شو هذا السيد انا داير هذه الفلاحة ديالو، الزرع، منطقة واعرة. كاين حتى الفيرمات ديال الداليه، كاين الفيرمات ديال الخوخ، الاشجار المثمرة. فما شاء الله كما كتشاهدوا هذاك الشيء رائع ما شاء الله. وصراحة الله ييسر الامور لهاد جميع الفلاحة. اذا متتبعي ومتتبعات قناة ديال التيسير، في هذا العرض في اقليم الحاجب على القدرون 3 الهكتارات. هنا تجي فيرما ديال الداليه، الخوخ، الشهديه، يعني جميع المشاريع الفلاحية في هذه المنطقة صالحه لعاملين. العامل الاول هو التربة، والعامل الثاني الماء، وكاين كذلك حتى ال logistique اللي هو الموقع ديالها على القدرون في اقليم الحاجب. فمتتبعي ومشاهدي قناة التيسير، بالنسبة للثمن ديالها، ثمن كذلك ثمن كما نقولوا همزه، ثمن جد مناسب. فكامله 3 هكتارات على القدرون كما شاهدتوا، الدار فيها البير، فيها ال château، هذا ال château اللي شاهدتوا امامكم، البير كاين، يعني ما تحتاجش تحفر البير، البير موجود، ال château هو ال château كاين، الدويره كاينه، خاصها فقط ال finition. الدار بالرخصة، كتبنا بالرخصة ديالها قانونية على القدرون، الضو كاين، يعني الطبيعة، الهواء النقي، الهدوء، جميع عوامل ديال المواصفات اللي كيقلب عليها الانسان انه يعيش بعيد على المدينة والضوضاء ديال المدينة، والراحة النفسية هنا كاين في هذه المنطقة ما شاء الله. حنا كنصوروا هاد الفيديو وواحد الاحساس صراحة رائع، واحد الهواء نقي. يعني كتنسى المدينه، كتنسى التلوث ديالها، السطعه ديالها. وصراحة وشفنا الفيرمات ما شاء الله، وصراحة وكنحييو الفلاحة اللي كيديروا المشاريع في هذه المنطقه. صراحة تحية لهم، لانهم كيساهموا في الاقتصاد الوطني وكيساهموا في توفير فرص عمل. فصراحة تحية لهم. والارض كما قالوا الناس القدام، الارض كيستافد منها الطير، كيستافد منها الحيوان، كيستافد منها الانسان، يعني الارض كلشي كيستافد منها، كاع الكائنات الحية كتستافد من الارض. وذلك كما نقولوا عنده واحد الاجر كبير صراحة. اذا مشاهدي ومتتبعي قناة تيسير، ف3 الكتار بالنسبة متتبعي ومتتبعات قناة تيسير، بالنسبة للثمن اللي كينتظروا الجميع، فثمن مناسب جدا. فاش تلقى الارض فيها الماء، الفرشة المائية والتربه الخصبة، فيها الدار، فيها الضوء، فيها البير، فيها ال château، الثمن ديالها كاملة 150 مليون سنتيم وفيها المفاهمه. 150 مليون سنتيم وفيها المفاهمه. اذا متتبعي ومشاهدي قناة تيسير، دائما قناة تيسير كتجيبكم العروض المتميزة في اقليم الحاجب. اذا بالنسبة اللي بغى يزورها، بغى يدير واحد، يحدد واحد الموعد زيارة، يتواصل مع القناة ديال تيسير على الرقم 06 70 96 48 84. وعيد 06 70 96 48 84. يتواصل معنا عبر الواتساب او عبر المكالمة العادية، فالف مرحبا به باش يجي يشوفها مباشرة عين المكان ويطالع على الهميزه. صراحة كاملة ب 150 مليون، بالدار ديالها، بالبير ديالها، بال château، بالضوء، على الكودرون، 3 هكتارات في المنطقة الفلاحة بامتياز. فاش كنقولوا بامتياز راه كنتكلموا على الفلاحه، الماء الكافي والفرشه المائية ولله الحمد، لان شفنا المشاريع تماك ما شاء الله اللي طالعين في هذه المنطقة ولله الحمد، ونسال لهم التوفيق والتيسير ان شاء الله لهم في هذه المشاريع ديالهم. اذا مشاهدي ومتتبعي قناة تيسير، دائما العروض متواصلة، كنشكركم على المشاهدة لقناه تيسير، سواء كنتم داخل المغرب من طنجه الى القويره، او كذلك كل مغاربة العالم في كل العالم اللي كيتابعوا قناة تيسير، نوجه لكم كل التحيات والاحترام لكم. وكذلك المتابعين من الدول العربية الشقيقة نوجه لهم كذلك التحية والتقدير على المتابعة ديالهم والمشاهدة ديالهم لقناه التيسير على اليوتيوب. اذا الى هنا والى عرض جديد بحول الله وقوته، نتمنى لكم كل الخير ايها المتابعون والمتابعات، وعواشة مبروكة، ودمتم في رعاية الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.